أهلا بكم يا شباب في فيديو جديد على القناة. يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهاردة هنتكلم عن الديبندنس انجكشن، وده تالت جزء من سلسلة الفيديوهات اللي احنا عاملينها في الفول فيتشر فروم سكراتش، اللي احنا بنبني فيتشر كاملة فروم سكراتش. في فيديو النهاردة هنتكلم عن الديبندنس انجكشن. خلينا نخش في الموضوع على طول. أول حاجة هنعملها إن احنا هنعمل دايركتري جوه الكور نسميه الدي اي، وجواه هنعمل حاجة اسمها الانجكتور. تمام. ملف الدي اي ده عادي سميه دي اي او ديبندنس انجكشن حسب ما انت حابب. اول حاجة هنعملها هنا هنعمل variable اسمه دي اي او جيت حسب تفضيلك. انا بحب اسميه الدي اي. وهنا هنعمل get it dot instance، هناخد instance من الدي اي او من الجيت يعني. وهنا بعدها هنعمل future method بتاخد void مننا اسمها configure dependencies. دي بتبقى async method بتاخد مننا هنا ال di dot init. حلو جدا. بس محتاجين نعمل جزئيتين بساط، وهما ان احنا نعمل اول حاجة ان احنا نقول له injectable init او نضيف الانوتيشن بتاع الانجكتابل الباكج اللي كنا ضفناها في اول فيديو، ونقول له هنا import injector dot config dot dart. وده الملف اللي هيتعمل له generate لما نرن البيلد رانر بتاعنا. حلو جدا. اهو اتعمل الملف، وهنا خد الانت دي من الانجكتور كونفج. هنا بيقول لنا مش محتاجين الويت دي، فتمام. تاني حاجة محتاجين نعملها هو فايل تاني هنسميه الاب موديول. حلو. الاب موديول دوت هيبقى abstract class. خلونا بس نقفل الجزء ده. abstract class اسمه الاب موديول. الاب موديول ده بياخد مننا انوتيشن برضو انجكتابل هي اللي بتوفرها لنا اسمها الموديول. حلو. هنا هنعمل بقى الانجكشن بتاع الدايو فاكتوري وبتاع الاي بي اي كلاينت بتاعنا. حلو جدا. الجزء هنقول له future of dio get dio سوري هنا دي dio، وبتروح على الدايو فاكتوري بتاعنا دوت بروفايد. تمام. حلو جدا. هنا هنقول له كده، وهنحتاج نحط فيها اي سينك هنا علشان تو بروفايد الدنيا بتاعتنا، ونقول له فوقيها ات بري ريزولف. ده الانوتيشن اللي بنحطه للدايو. حلو جدا. هنحتاج برضو نعمل للاي بي اي كلاينت، فهنقول له get API client، وهنا بياخد مننا دايو. ونقول له هنا ال API client اللي احنا عملناه هياخد مننا الدايو دوت اللي هو دي، اللي هو الانوتيشن ده او الانجكشن ده، ونقول له at lazy single. بعتذر عن القطع يا شباب. خلونا نرن دارت ران بيلد رانر. حلو. سطر الكرييشن تاني. ليه عملنا السطر ده رغم ان ما كانش فيه اي ايرورز؟ عشان ملف الانجكتور يقرا او الكونفيج بتاع الانجكتور يقرا الانجكشنز اللي احنا عملناها. وبكده نبقى عملنا انجكشن للداي فاكتوري اللي احنا عملناه وللاي بي اي كلاينت بتاعنا، بحيث ان احنا بعد كده لما نستعمل الاي بي اي كلاينت بتاعنا ياخد الدايو من الداي فاكتوري بتاعنا بالسيتنجز اللي احنا حطيناها، الاوبشنز بالاوبشنز والبيز يو ار ال بتاعنا. تمام يا شباب. ده كان فيديو النهارده. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا منه. اتمنى تعملوا سبسكرايب وترنوا الجرس. متنساش تدعمني بالشير واللايك والكومنت لو الفيديو عجبك. شكرا لانك وصلت لنهاية الفيديو. اشوفك في الفيديو اللي جاي بإذن الله.